أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أعراض تدل على بدء الولادة الفعلية، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. مع دخول الحامل الثلاثة أشهر الأخيرة من الحمل تبدأ في ترقب أعراض الولادة الطبيعية وتستعد للقاء مولودها بطرق مختلفة، ولكنها في كثير من الأحيان تخطئ في تحديد أعراض الولادة ولا تستطيع التفرقة بينها وبين أعراض الحمل الطبيعية في الأشهر الأخيرة، والتي تسمى بأعراض ما قبل الولادة. وتتلخص أعراض الولادة الطبيعية فيما يلي: أولا، انقباضات متكررة ومنتظمة أسفل البطن. ثانيا، زيادة الإفرازات المهبلية، وفي بعض الحالات تكون بنية اللون وبها خيوط دموية. ثالثا، آلام شديدة أسفل الظهر. وأخيرا، نزول ماء الرحم. وتشير العلامات السابقة إلى بدء المخاض وقرب موعد الولادة، لذا عليك التواصل مع طبيبك فورا عند الشعور بأي منهما واتباع تعليماته لحين الوصول إلى المستشفى. وهناك بعض الأعراض الطبيعية التي تشعر بها الأم مع قرب موعد الولادة، ولكنها لا تشير إلى بدء المخاض، ويجب عليها التفرقة بينها وبين أعراض الولادة حتى تعرف متى يجب عليها مراجعة الطبيب ومتى يكون عليها الاسترخاء فقط. وأهم هذه الأعراض: أولا، الشعور بثقل شديد في منطقة الحوض نتيجة لنزول الجنين فيه استعدادا للولادة. ثانيا، زيادة الحاجة للتبول نتيجة لضغط الرحم على المثانة مما يؤدي إلى امتلاءها سريعا. ثالثا، الشعور بآلام وتقلصات غير منتظمة في أسفل البطن. رابعا، زيادة النشاط والطاقة وزيادة الرغبة في إنجاز المهام على الرغم من الشعور بالثقل وزيادة الوزن. وأخيرا، تشنج العضلات بشكل مفاجئ، خاصة عضلات الساقين. والفارق المميز بين آلام الولادة وآلام ما قبل الولادة أن تقلصات الولادة تكون متكررة ومنتظمة وتأتي وتذهب على فترات منتظمة ولا تخف حدتها مع الاسترخاء أو الراحة. أما آلام ما قبل الولادة فتكون غير منتظمة ويمكن أن تخف حدتها مع الراحة أو النوم. وهناك عدة نصائح لتسهيل الولادة الطبيعية، ونبدأ أولا باتباع نظام غذائي صحي ومتوازن وتجنب الأطعمة الدسمة والمحفوظة غير الصحية. ثانيا، اسألي طبيبك عن التمارين الرياضية المناسبة لك لتقوية عضلات الحوض لديك واتبعيها خلال آخر 3 شهور من الحمل لتسهيل الولادة. ثالثا، تناولي كميات وفيرة من المياه على مدار اليوم لتجنب احتباس السوائل. رابعا، واظبي على المشي في الأسابيع الأخيرة قبل الولادة، فهو يساعد على زيادة نشاط الجنين وتحفيزه ليدفع رأسه نحو عنق الرحم في وضع الولادة السليم. وأخيرا، احرصي على إجراء الفحوصات الطبية التي يطلبها الطبيب وتابعي معه باستمرار ونفذي تعليماته بدقة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسي الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.